صافي. عبرهم وشوفوا شحال تقريبا المقدار اللي درتي. جوج معالق تقريبا، معلقه كبيرة ونص. معلقه كبيرة ونص ديال حبوب الشيا. شنو غنديري دابا؟ شنو غنديرو؟ دير الشوفان. الشوفان. نخلوه في الثلاجة حتى الصباح ونزيدو عليه les fruits ودانون. D'accord، دابا غادي ندخلوها للثلاجه باش كتشرب هذاك الحليب. الشوفان والشيا كيشربوا هذاك الحليب وكيقصحوا شوية، كيولوا بحال الكريمي. يعني كيطلقوا، ما كيبقاش هاد الحليب كيتفاعلوا مع الحليب. اي، حيت هما كيشربوا الزهور. Très bien. شنو هما الفوائد ديال هاد الوصفة هادي؟ ان شاء الله التلفزيون. ما فيها ما يهضر، فيها النعاس. 3 الليل. المهم حبوب الشيا راه هي المهم مفيد، فيها الاوميغا 3، غنية بالالياف. غنية بالالياف، يعني دغيا كتشبع. فيها المغنيسيوم، ياك؟ فيها كلشي الفيتامين، فيها البروتينات. هادي زوينة نحطها في الثلاجة. والحليب كذلك فيه بروتينات، فيه الكالسيوم والشوفان. ايوا هذا ما كان، درنا الشوفان، حبوب الشيا، الحليب، وغادي نحطوه في الثلاجة حتى الغدا. ديروا الحليب. ديروا الحليب، قالت لكم اختي ديروا الحليب حتى الغدا ان شاء الله. وغادي نزيدو لهم دانون و les fruits. D'accord، يلا حتى الفيديو ما جاي ان شاء الله. Bonne nuit.